عليكم، شلونكم شباب؟ طبعا اليوم جيناكم مقطع جديد. شكرا من اعماق قلبي على هذا دعمكم الكلش حلو، وخصوصا رابع مقطع واول مقطع نشرته. طبعا يا شباب محضر لكم مفاجأة يوم الجمعة والسبت، يعني ما ادري، محضر لكم مفاجأة في فيديو كلش يشق شق يخبل. اذا تعرف شنو الفيديو اوصل نهاية المقطع راح تعرفوا شنو الفيديو احسن. طبعا يا شباب اليوم اريدكم تكتبوا لي اسئلة. طبعا شكرناكم من البداية، اريدكم تكتبوا لي اسئلة، واذا تريدون نسوي لنا سلسلة تقييم قنوات المتابعين هم كتبوا لنا بالتعليقات. طبعا يا شباب التعليقات حاليا مفتوحة لكم، لان التعليقات كنت انا ساعتها بدنا نشوف فيديوهات الاولى، لان اسباب، كان تصوير مو كلش حلو. هسه الحمد لله مونتاج. شكرا على تعاليقكم على المقطع ذاك كله قلوب. ليش كله قلوب؟ اعطيني شوية تنوع. المهم شباب شلون هالاضاءة؟ تليفون، اضاءة تليفون، شيء اكيد مو تريدني بالبداية اجيب لك كروما وراي واحط لك خلفية وراي واحط لك اضاءة، لا. هاي يا شباب عندي مفاجأة لكم. هنا راح نقول لكم جزئية، عندي مفاجأة لكم اللي هي راح نسوي لكم مفاجأة من نوصل 100 مشترك. إذا وصلنا 100 مشترك قسم بالله، قسم بالله أسوي سلسلة تقييم قنوات المتابعين. تحط تعليق قيمني، والله ما أظلم أي واحد، والله ما أظلم أي واحد، حتى لو 25 قناة عادي على راسي أقيمكم. وإن شاء الله، إن شاء الله السنة هاي نوصل 1500 مشترك قبل لا تنتهي. حتى لو إذا انتهت أعطيكم فترة شهر شهرين توصلون 1000 مشترك حرفيا يا شباب. أنا مو للفلوس بس وصلنا لنهاية المقطع. حط لايك واشتراك. المفاجأة اللي هي ايش راح نسوي لكم؟ المفاجأة اللي هي يوم السبت. يوم السبت راح اسوي لكم اعظم شي راح اسويه بالقناة، اللي هو طلبوني اللعبة اللي العبها انا، حتى لو لا ببجي شباب، لا مو ببجي، لا استغفر الله شباب. انا اقول لكم شنو راح اخليكم تطلبون من عندي، اوزع لكم بلاي ستيشن. شباب الشقة وياكم وانا ربع ما عندي. يلا شباب انتهى مقطعنا، مع السلامة.